البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما يخصكم حتى خير. البنات، المهم البنات، انا بغيت نشارك معكم انا هذا ال goûter هذا، ولكن المهم خلي ال goûter من بعد. المهم اللي سولوني البنات، اللي درت لهم commande وصيفطها ليهم، راه غادي توصلوا بها هاد الايام. المهم ها نتوما، راه هادو هما القراعي اللي كندير ديال الاركان، وبحالها تاني في الزيت، وهي بحال هاد القرعة voilà، و au même temps بحالها في املو ها هي، و بحالها في العسل ها نتوما. والعسل كاينه هاد الصغيوره تاني، هاد الصغيوره كاع شفتوها، كاينه هادي وكاينه فيها في العسل هذا، وكاينه فيها في املو، وكاينه تاني في اركان وزيت العود. voilà، اللي بغى شي حاجه. وكاين عندنا هذاك الشيء الاخر ديال الوجه. voilà، المهم انا شاركت معكم هاد اسميتو لحقاش البنات قالوا لي كومونداو من عندي وبغاو يزيدوا. ان شاء الله دابا انا ملي جيت انا غادي نصاوبها، نصيفط لكم، انا اللي غنصيفط لكم ان شاء الله. voilà، المهم هادوك صيفط لهم داك النهار فاش كنت هنا. والمهم راه كاين اللي كيصيفط par poste ولا par، كاين واحد مول ال fourgon. المهم والثمن راه اما تخلصوا اما حتى يجي عندكم وتخلصوه. المهم راني غادي وجدت les commandes، déjà les commandes اللي كومونداوني راه صيفطهم، ان شاء الله غادي توصلوا هاد السيمانه، parce que الراجل راه مشى déjà mercredi قلع، هو مشى، انا جيت في الحقيقه. و les commandes الاخرين ان شاء الله راه غادي نوجدهم ليه، parce que غادي يجي la semaine prochaine. وان شاء الله اللي بغات شي حاجة اتصل بيا. صافي البنات، ها انتم، ها انا اليوم ها ال goûter ديالي. ماشي كلشي، ما نديروش العياقه، ماشي كلشي. انا كنبغي هاد ميلفوي. شكون البنات اللي كتبغي هاد ميلفوي ديال المغرب؟ غزاله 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 تبارك الله. المهم كتبيع في المخبزه، زعما في هذا في ال pâtisserie كيبيعوها شويه، المهم ماشي بزاف، 7 دراهم، 5 دراهم كل واحد. ولكن في الحوانت عند مالين الرايب ومالينا سميتو كيبيعوها moins cher، كيبيعوها ما عطوش 2 دراهم ولا ما نعرف. بصح هادي راه ديال pâtisserie. voilà، pâtisserie كيبيعوها ب7 دراهم، 8 دراهم، 5 دراهم، كل واش كيدير. mais ديال الحانوت لا، ديال الحانوت كيبيعوها moins cher. ايوا المهم انا عزيزه عليا، ملي كنجي كنبغي الكاطو ديال هاد الملفوي، الاكثرية عزيزه عليا ملفوي. وها نتوما شوفوا الحريشات وشوفوا الملويه البنات، 2 دراهم، 2 دراهم الملوي، وحنا كنشريوه ب 2,50 اختي، 2,50 كاع ماشي حتى قد هكا، هادي راها كبيره. ها نتوما خوتك، زعما البلاد ديالنا راه بلاد الخير وبلاد سميتو. ايوا المهم الله يفرجها علينا وعلى الجميع مساكن، لحقاش كاينين مساكن اللي ما قادينش على هذا الشيء يشريوه وداك الشيء، ولكن الحمد لله. المهم كلشي واكل، كلشي شارب، كلشي الحمد لله، ما تلقاش حتى واحد ما واكل ما شارب. المهم واخا ما عندهمش ما خصهمش، ما عندهمش وما خصهمش، المهم تياكلوا على حسابهم وهذا مكان. المهم اش غادي نقول لكم البنات، يلا انا خليت لكم هاد سميتو باش تشوفوا. ها نتوما، لحقاش راه غزال هذا، راه كاين اللي بغاتو شوية نقص الثمن، راه كيديروه بالكاوكاو وباللوز واركان، راه غالي شويه. المهم اللي بغاتني تكتب لي commentaire باش نصيفط ليها النمره، الرقم ديالي، باش تتصل بيا ونقول لها الثمن ديال باللوز واركان ولا بالكاوكاو واركان ولا باللوز والزيت ولا باللوز ولا بالزيت وكاوكاو. voilà، لحقاش ديال اللوز شوية شويه، ماشي بيناتهمش بزاف، ولكن حتى ديال الكاوكاو راه زوين، راه حتى يقرملوا الكاوكاو وكيقادوه وكيصايبوه. voilà، وهذا خوتي راه اركان، هذا هو الحقيقي. والبنات اللي كتشري اركان راه المهم اللي حر راه كيبان. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله، ولا لا تحاشمنا. وغير هو ما خصوش يتعطل، اركان خصكم تاكلوه، ما تخليوش بزاف يطول، لحقاش ملي كيطول صافي كيبرد، ما كيبقاش le goût ديالو هو هذاك. والعسل هذا راه العسل كاين فيه ديال الزعتر، كاين ديال سميتو ديال الليمون، وكاين فيه ديال داك العشبه الاخرى ما عرفت سميتها، وفيه كاين اللي كيديروا فيه 3 ديال العشبات. واش غادي نقول لكم، زعما راه ديال الدغموس، وكاين بزاف بزاف منهم. ولكن المهم اللي بغات شي حاجة اتصل بيا. والبنات راه صافي راه ال commande ديالكم راها جاياكم. ايوا هادشي اللي كاين البنات. يلا مع السلامة، والى فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. à bientôt و toujours عاش ملكنا. يلا مع السلامة، والى فيديو اخر ان شاء الله بحول الله.